Hi، كيفكن؟ بتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جايبة قراءة شهرية لبرج الدلو، رح احاول احكي فيها عن الاحوال عامة، سواء الأحوال العاطفية أو العامة. رح أتحدث كذلك حتى عن العزاب، وهذه القراءة تنطبق على البرج الشمسي قمري طالع، وفي إمكانية أنه تكون قراءة عكسية إذا تكلمنا بالعلاقات العاطفية. Okay، بداية يا برج الدلو عم شوف في خصامات وفي مشاكل، عم شوف في block، في عدم الكلام بينك وبين هذا الإنسان. عم شوفك موجوع القلب يا برج الدلو، عم شوفك كأنه حاسس بخسارة كتير كبيرة، يعني تقريبا الطاقة كأنه عم تقريبا ما في كلام، ما في communication، ما في حكي. Okay، الطاقة كتير سلبية بهذه القراءة، أو ما في في مشاكل أنت وهذا الإنسان. عم شوفوا لهذا الشخص، لهذا الإنسان ممكن شخصية من براج يعني براج النارية. عم شوفوا شخصية بتعرف توازن، بتعرف كيف تاخذ تحب وتشتغل بأشياء أخرى. إنسان ممكن حاليا عم شوفه مبتعد عنك، وما عم يحكي أبدا يا برج الدلو. عم شوفه كذلك هذا الإنسان كان عامل لك block أو ما عم يحكي من أصله وما عم يحاول إنه يحكي. Okay، عم شوفوا لهذا الإنسان كذلك عم يفكر فيك، حتى لو أنه مبتعد بفكر فيك، يؤرقه هو، عم تجي بباله كل ليلة قبل ما ينام. عم شوفوا عنده اهتمامات أكتر عملية، وعم شوفه مبتعد وحاسس أنه خسرك أو خسر العلاقة. بالنسبة لإلك، عم شوفك عم تنتظره أو عم تراقبه عن كثب أو من بعيد، بس ما عم تبدي شيء. Okay، عم تعمل كأنه الأشياء إذا هو ما عم يحكي معي خلص ما رح أحكي معه. عم شوفك مبتعد و عم تراقبه لهذا الإنسان. ممكن هذه العلاقة علاقة كرمية، علاقة صار لها زمن وانتم مع بعض، أو علاقة فيها درس، لازم تتعلم درس من هذه العلاقة، لأنه دائما العلاقة الكرمية لازم تتعلم منها شيء، تاخده بحياتك كدرس عشان تعرف تتعامل بأشياء أخرى. بالنسبة لإلك عم شوفك كتير كتير شايل بقلبك تجاه هذا الإنسان، بس ممكن عم شوفك أكتر تهتم لصحتك لجمالك. ممكن بتقول الحياة ما وقفت على هذا الإنسان، ممكن تكون في علاقات جديدة وفي ناس أكتر تستحق أن تكون معي، بس هذا الإنسان عم يحس حياته أو سعادته لا تكتمل بابتعادك عنه. عم شوفه كأنه عنده اختيارات بينك وبين إنسان آخر، أو عنده كذا شيء يشغله عنك. Okay، ممكن عنده شغل، عنده مشاكل تتعلق بالعائلة، كانوا عنده أولويات وعنده مشقات، أو عنده مسؤوليات أكتر بالعائلة، أو عنده كذلك أطفال. Okay، عم تشغله عنك. عم شوفوا لهذا الإنسان كذلك ممكن يكون برج الحمل أو برج الأسد. عم شوفوا ممكن يكون من برج العذراء، الثور والجدي. عم شوفوا ممكن حتى يكون برج العقرب. هذا الإنسان عم شوفه عم يكابر أو عم يقاوم مشاعره تجاهك، ما عم يوديها لإلك، عم بيبين كأنه إنسان هيك ما حاسس أصلا بشي تجاهك، بس هذا الإنسان يحمل مشاعر كتير قوية. أما أنت تريد فقط شيء واحد، أنت ما عم تحكي معه، عامل block وكل شيء، بس بدك إنه يرجع لحياتك لحتى يطلب السماح منك، وبعدين أنت ممكن تقله ابتعد عني أو شيء. المهم إنه تاخد كرامتك أو كأنه تشبع غليلك يا برج الدلو على إنه okay، أنا أرجع لي حقي. Okay، بالنسبة لبرج الدلو على فكرة عم شوف في مراقبة، انت عم تراقبه لهذا الانسان، في مراقبة، في ممكن تراقبه على ال social media، عم تسأل عنه عن بعيد بس ما عم تحكي معه. Okay، عم شوف على انه بقول لك انه هيدي العلاقة تتطلب ايمان كتير قوي، تتطلب اشتغال عليها كتير قوي وايمان فيها، لانه هذا الانسان شوي ممكن شخصية صعبة او شخصية متكبرة وشخصية غريبة. ممكن حدا مزاجي جدا يحكي معك اليوم بكرة ما يحكي معك. منه ثابت. okay، مثل برج الدلوش، برج من الابراج ال fixed او الابراج الثابتة، ما بيغير كتير. ممكن انت كذلك تتعامل مع برج الميزان. عم شوف على انه ممكن مشاكلكم على انه هي دائما انت يا برج الدلو عم تعانده او عم بتعاملوا بالند. okay، انا كمان عندي شخصيتي وعندي افكاري وعندي كذا وعندي كذا، هو ما بحب هيك، يعني بحب انه يكون الناس عم تتبعه، الناس عم تطيعه، ما بحب انه يكون بعلاقة والشخص الآخر بحسه قوي وبحسه شخصية كمان عندها عندها شخصيتها وشخصيتها قوية، وارد جدا هيدا اللي عم يحسوا أصلا بالعلاقة. بالنسبة للعزاب عم نشوف على أنه متألقين بهذا الشهر كتير، بارزين جدا، الناس عم تطلع فيهم وتقول wow. عم شوف كذلك على أنه محبوبين كتير من الناس، عم شوفهم يلجؤون إلى الابتعاد عن كل الناس اللي حواليهم، عم شوفهم يلتجئون إلى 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 السفر الروحاني إذا بدنا نقول، يهاجروا ب ب أو يعتزلوا الحياة، يعتزلوا الناس. عم شوفهم كأنه عم ياخدوا رحلة بالعقل الباطني، وعم يفكروا بكتير أشياء، بيفكروا بمستقبلهم، بيفكروا بحياتهم، بمنهاج حياتهم. عم شوفهم عم ياخدوا هذه الطريق. بس عم شوفهم هلا يعيشون، هيدي برج العزاب برج الدلو، عم شوفهم يعيشون نقلة نوعية أو تغيير جذري، كانوا عم يمروا من نقلة نوعية، ورح هذه النقلة النوعية رح تجلب لهم سعادة ورح تجلب لهم خير. okay، ممكن كذلك هذه النقلة النوعية ممكن تغير منهم كتير، وتغير من حتى تصرفاتهم مع العلاقات. هذه الرحلة اللي أنا بقول عنها الرحلة الروحانية اللي عم تعيشها يا برج الدلو، لازم تخليك إنسان ناجح أكتر بالعلاقات. رح تاخد أو تلاقي نقاط الضعف بحياتك ورح تكتشفها بالمستقبل، ورح تحاول تتجنب كل شيء سلبي. okay، بالنسبة للحياة العامة عم شوفك أكتر تهتم لتحقيق أحلامك، عم شوف حتى في أموال تأتيك من الجد، ممكن حدا يعطيك أموال هيك، يعني صدقات، مش صدقات بس يعني إذا بدنا نقول عيدية، حتى لو ما في عيد. عم شوف على إنه كذلك في امرأة تترصد لإلك يا برج الدلو، احذر منه. ممكن هذه المرأة تتدخل بشيء من الشر لتعكر صفو بينك وبين إنسان آخر. okay، عم شوف كذلك على أنه في فتحة رزق، هذا الرزق ممكن يأتيك من العائلة كما قلت أو إرث. ممكن كذلك عم شوف في حدا يتواصل معك، ممكن يصف لك أخبار، هذه الأخبار تتعلق بعلاقة عاطفية، هذه العلاقة العاطفية ممكن تكون هذه الأخبار غير سارة لإلك. okay، ممكن تخليك أنت جدا حزين، بس عم شوف على أنه في رزقة رح تأتي لبرج الدلو. عم شوف في أشياء من الماضي تعود لحياة برج الدلو، ممكن في مشاكل تخص أو إذا كنت أنت مقدم على هجرة لبلد آخر ممكن تتأخر الأمور. ما عم شوفها، يعني ما عم شوف أصلا الأمور يعني ميسرة، بس عامة تتأخر الأمور، ممكن تحصل عليها بس متأخرة. عم شوفك أكتر تهتم للمردود المادي والنجاح المادي، وعم تسعى لكسب رزق جديد بحياتك يا برج الدلو. عم شوفك أكتر تهتم كذلك الابتعاد عن الناس، الابتعاد عن كل شيء الذي يعكر صفو برج الدلو. بس كما قلت احذر من امرأة، هذه المرأة عم تتدخل لتعكير صفو حياتك. هذه المرأة ممكن كذلك عم تجلب لك مشاكل تخص بالعلاقات وبالزواج إذا كنت متزوج، ممكن تجلب لك مشاكل مع إنسان أو مع الأب. تتدخل لكي ممكن حتى عندها صفة السرقة، ممكن تسرق شيء أو تخونك، okay، عم شوف هذه المرأة ليست بالجيدة، ممكن هي من الأبراج النارية أو الأبراج الهوائية. بالنسبة لإلي عم شوف إنه طاقتك الحالية كتير عم تحس إنه الطاقة جيدة، أو أنت يعني في تفاهم متبادل مع الشريك، أنت عم تحس بأحاسيس جيدة مع هذا الإنسان، وكذلك هو عم يشعر بذات المشاعر. عم شوف في تفاهم، في ألفة، في أخذ وعطاء، يعني أنت والشريك على وفاق بالوقت الحالي، عم تشعروا بطاقة إيجابية وطاقة كلها فرح. عم يشعر كذلك هذا الإنسان أنه هو إنسان كتير يشعر بمشاعر تجاهك حلوة، طاقة حلوة، بحب كبير، بحسك على أنه أنت خلص الإنسان اللي عم يحبه، الإنسان اللي عم يرتاح معه. عم شوف في كتير طاقة جميلة بالنسبة لكم أنت والشريك. ممكن وارد جدا أنه هذه العلاقة صار لها مدة طويلة أنتم مع بعض، لأنه عم شوفك أنت بالضبط كأنه شلت كتير أعباء بهذه العلاقة، وكأنه هذه العلاقة طريقة طول، طريقة صار طويل جدا ما عم تشوف النهاية. أو إذا كنتوا بعلاقة جديدة يعني أنت متلهف إنه يصير زواج، يصير شيء فعلي. يعني مللت أنت من العلاقات اللي عم تنتهي بكل سرعة، بدك علاقة دائمة ويكون يعني نتيجتها بسرعة، ما بدك انه تدخل بعلاقة تصير فيها سنة وسنتين وثلاث سنوات وبالاخير ما تنتج عنها شيء. okay، بالنسبة لك هيدا الاساس مهم جدا. اما هو عم شوفه عنده كتير امور ملخبطة حياته، عم شوف ممكن حياته العملية مش ميسرة، ممكن كتير امور مش ميسرة بالنسبة له، العمل ممكن يكون الطريق بحياته مظلم، ما عم يشوف طريقه بالواضح، عم يشوف في اشياء، في كتير عثرات بحياته، في كتير امور عم تعرقله بحياته، ما عم تخليه اصلا يوصل للاشياء اللي بده اياها. okay، في كتير امور عم تعرقل علاقتكم، مع انه في حب، في جمال، في عشق، في كتير اشياء، في احاسيس جميلة عم تشعروا فيها، بس في كتير من الامور عم تعرقل علاقتكم. عم شوف هلا انه انت بدك توصل لنتيجة العلاقة بسرعة، بدك توصل انه تكمل هذه العلاقة ويصير فيها زواج، انه تصيروا مو مستخبيين، يعني ما تصيروا بعلاقة حب فقط، بدك شيء يظهر للعلن، في شيء يعني الناس كله بتعرفكم انه مع بعض. okay، عم شوف على انه عم شوف ان هذا الانسان الامر الذي يؤرقه بهذا الحياة هو العمل. بالنسبة له العمل جدا مهم عشان تصير العلاقة فيها نجاح كتير كبير. okay، ما عم يشوف على انه ما فيه يعني يتحمل اسرة او عائلة اذا ما كان العمل بالنسبة له ميسر. عم شوف الأمر الذي يعيقه بالحياة هو العمل. كتير عم شوفه عم يشتغل، عم شوفه كتير عم يجتهد، بس ممكن عندكم عراقيل تتعلق بهذا الأمور. عم شوف على أنه كذلك هذا الإنسان يشعر بمشاعر كتير جياشة تجاهك، بحبك هذا الإنسان، يريد أن يكمل حياته معك، بس في كتير عراقيل تحول بينكم أو بتخليكم ما عم تتطوروا بالعلاقة. عم شوف كذلك على أنه كما يظهر يعني في كتير من الأشياء عم تخليكم ما عم تتطوروا. ليش بقى؟ العراقيل الحياتية العامة يعني عم تخليكم ما تتطور. okay، بيقول لك الورق انه كل شيء رح يأتي بوقته، انت ممكن متسرع بالوقت الحالي، بدك تحصل على نتائج كتير سريعة، بدك مثلا انه يعني يصير زواج، انه الامور تتيسر بسرعة، بس بقول لك انه الوقت هو يعني كل شيء رح يأتي بوقته، ما تقلق ابدا. okay، هون بيقول لك انه هيدا الوقت لتعطي مش لتحصد، يعني لازم توقف مع هذا الانسان بالوقت الحالي، لازم يعني تكون صبور جدا، يعني ما تتوقع بالوقت الحالي انه يكون في result او في نتائج كتير كبيرة بهذا الوقت.